السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا جيت لكم بأجوبة مهمة حول موضوع اللجوء. اليوم الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى توصلت بواحد الرد من كويستورا ديفاريزي اللي فيه إجابة على الكثير من الأسئلة اللي طرحته من تساؤلات حول موضوع اللجوء. كما جرت العادة، قبل ما نبداو نقدم نفسي الطريق المختص في قوانين الهجرة وقوانين الكاف والباتروناتور، مسؤول على كافا بي جينوفا سان بيير دارينا، على بركة الله. إذن كما وعدتكم في الفيديوهات اللي فاتوا، وكما قلت لكم يعني مازال ما كاينش توضيحات وتخرج توضيحات نشرح لكم. اليوم وصلني توضيح من لاكويستورا دي فاريزي. هذا كتسمى هذه هنا الشيركولاري. هذا القرار ملزم للكويستورا دي فاريزي. ما غاديش نقول لكم بانه ملزم لايطاليا. ممكن ان كويستورا ثانيه تاخذ ولا بروفينشا ثانيه تاخذ قرار مختلف. في يعني مادام كنتسناو لا الشيركولاري من وزاره الداخليه، فمؤقتا غادي نخدموا بهذا لا الشيركولاري اللي هو واحد الرد من الكويستورا دي فاريزي وفيتشو ميغراسيون. وغادي نحاول نخلي لكم الصوره ديالو في الفيديو باش تقرا، اللي بغى يقراه. ولكن نبدا معكم. السؤال: هل اصحاب اللجوء عندهم الحق في السناتوريا؟ الاجابه نعم ولا. نعم ولا. يعني هنا غادي نقولوا شكون اللي يقدر وشكون اللي ما يقدرش. اصحاب اللجوء او طالبي اللجوء ولا اصحاب البرميسو ديال 6 اشهر ولا طالب اللجوء ما يمكنش لهم يقدموا في الكوما دوي ارتيكولو 103 كوما دوي. ما معناها؟ ما يمكنش يقدموا طلب بيرميسو بدون رب عمل. الطريقه الوحيده اللي عندهم بحسب هاد لا تشيركولار اللي كتخرج من الكويستورا دي فاريزي، الطريقه الوحيده هي يقدموا عن طريق رب عمل. انا يعني المراسله اللي راسلوا بعض المحاميين مكتب الهجره وفيشو ميغراسيون دي كويستورا دي فاريزي، فكان عندهم هذا الرد اللي هو رسمي اللي كتعتبر تشيركولاري. يعني oggetto riconsegna passaporto non necessaria per accedere alla procedura di immersione di cui l'articolo 103 decreto di legge 34/2020. Allora, i richiedenti asilo con permesso di soggiorno in corso di validità non potranno accedere alla procedura di cui l'articolo 103,2 decreto di legge 34/2020. نشرح لكم هذه العبارة، ما نستعملش جوجل، سمحوا لي ما نحتاجش الجوجل. نشرح لكم هذه العبارة. يعني طالبي اللجوء i richiedenti asilo con permesso di soggiorno in corso di validità. طالبي اللجوء اللي عندهم بيرميسو فاليدو، يعني بيرميسو ما مساليش، باقي خدام، باقي فيه الصلاحيه ديالو ما سالاتش، ما يقدروش يطلبوا بيرميسو مؤقت ديال 6 اشهر بدون رب عمل، اللي هي المجموعه الثانيه كما شرحت لكم مره فاتت كتسمى لارتيكولو 103,2 المجموعه الثانيه. نكملوا قراءه الجواب. Per cui non potrà essergli rilasciato il permesso di soggiorno temporaneo della durata di 6 mesi. يعني ما يقدروش ياخذوا هذاك البرميسو المؤقت ديال 6 اشهر. Ciò vale anche per i richiedenti asilo con permesso di soggiorno non rinnovato dopo il 31 ottobre 2019. بصراحة الجواب عجبني بزاف لأن فيه تفسيرات وتفصيل ممل اللي كيجاوب على الأسئلة كاملة وما كيخليش هامش للتأويل. يعني قال لك حتى الناس اللي عندهم بيرميسو سوجورنو ديال هذاك ريكيستازيلو ديال 6 اشهر اللي ما طلبوش تجديد من بعد 31/10/2019، بمعنى ان عندهم بيرميسو ديال ريكيستازيلو سكادوتو، يعني
صلاحيه ديالو منتهيه قبل 31/10/2019 وما طلبوش التجديد ديالو. ما compendente il procedimento presso la commissione territoriale o compendente il ricorso giudizionale. ولو بيرميسو ديالهم سكادي في 31/10/2019 ولا قبل 31/10/2019 ولا بعد 31/10/2019 او عندهم لا كوميسيوني مثلا كيتسناو في الرد ديال لا كوميسيوني ولا كيتسناو في الرد ديال المحكمه لان لا كوميسيوني رفضات فما كيدخلوش. يعني بالدارجه بالعربيه تيقول لكم ان اصحاب اللجوء كاملين ما داخلينش في الكوما دوي، ما يقدروش يقدموا على بيرميسو سوجورنو المؤقت ديال 6 اشهر اللي كيتعطى بدون رب عمل كوما دوي ارتيكولو 103. نكملوا قراءة الجواب اللي فيه افادات كثيرة تنفع وغادي تجاوب على الاسئلة على كثير من الاسئلة كيطرحوها الناس. Per l'accesso alla procedura di cui l'articolo 103, comma 1, decreto di legge 34/2020, non è necessario rinunciare alla richiesta di protezione internazionale. هاد النقطة هادي غنشرحها لكم، غنوضح لكم شنو كتقصد. قال لك باش ندخلو يعني في طلب تسوية الأوضاع عن طريق الكوما ونو، عن طريق المجموعة الأولى اللي هي كتحتاج رب عمل يقدم لها الطلب تسوية الأوضاع، يعني كوما ونو هي المجموعة الأولى. قال لك باش تستافد من طلب تسوية الأوضاع ليس بشرط أن تتنازل عن طلب الحماية الدولية، لا، non è necessario rinunciare alla richiesta di protezione internazionale. علاش قالوها؟ هذا توضيح، لأن نقول لكم في القانون ديال 2012 الناس السناتوري ديال 2012 الناس اللي كانوا طالبين طلب اللجوء وبغاو يقدموا في السناتوريا فكان مفروض عليهم انهم يتنازلوا على طلب الحمايه الدوليه اللي كتكفلها مواثيق الامم المتحده، ماشي ايطاليا، مواثيق الامم المتحده للاجئين. فهنا الكويسوره دي فاريزي علاش كتوضح لكم هذيك النقطه، كتقول لكم يعني قدموا طلب التسويه وبلا ما تسمحوا في هذيك طلب الحمايه الدوليه، لان شنو يوقع الاشكال اللي كاين لا طلبتي لا تنازلتي على طلب الحمايه الدوليه ما يمكنش لك تطلبوا مره اخرى. ولنفترض انك تنازلتي على طلب الحمايه الدوليه ولا طلب اللجوء وما تقبلش لك البيرميسو، كتولي لا حمار لا 7 فرانك، سمحوا لي العباره ولكن العباره اقرب اللي غيفهموها الناس. يعني كتولي لا انت بالبيرميسو الاول ديال لازيلو ما انت بالبيرميسو ديال العادي. اذا هما سهلوا على الناس، يعني صراحه فتحوا لكم البيبان وسهلوا سهلوا سهلوا، يعني الحمد لله. nemmeno si deve rinunciare alla protezione internazionale soltanto per poter ottenere la restituzione del passaporto. هذه نقطة، هذا سؤال سولوني عليه بزاف الناس، الله يعطيهم الصحة هادو ديال فاريزي راهم وضحوا كلشي. قال لك ولو انه غادي يتنازل على اللجوء باش ياخذ الباسبور ديالو. كما كنعرفوا ان ناس طالبين اللجوء شرط من الشروط انه كيتنازل على الباسبور ديالو، لان عنده في البلاد ديالو كاينه حرب ولا كاين نزاعات مسلحه ولا كوارث ولا الاسباب كثيره. فبعض الناس كيطلبوا اللجوء كويسوره كتاخذ منهم الباسبور، ملي كيبغيو يقدموا في طلب التسويه كيلقاو راسهم بلا باسبور. ملي كيمشيو عند هذه نقطه مهمه اللي بزاف المغاربه كيعانيو منها، ملي كيمشيو عند القنصليه ديال بلادهم كتسد عليهم الباب. انا مواطن من هذيك البلاد وكنمشي للبلاد ديالي اللي عندي الحق ان ناخذ جواز سفر، كتسد عليا القنصليه الباب. فبزاف المغاربه هما كيمشيو لطورينو ما بقاوش باغيين يعطيهم باسبورات، بغاو يعطيهم لي سي باسي، ما بغاو يعطيوهم
ورقة إثبات الجنسية سدوا عليهم الباب. هاد المغاربة شي يديروا مساكن. الحمد لله كاينين يعني هذا الرد ديال الفاريزي حل لنا هذا المشكل. يعني المغاربة المصريين الجزائريين التوانسة الى البلد ديالكم ولا القنصليه ديالكم مبغاتش تعطيكم جواز سفر ولا ليسي باسي ولا ورقه اثبات الهويه، فالله يكثر خيرهم هاد الناس حلوا لكم المشكل. حلوا المشكل، قالوا لكم ما مضطرينش انكم تنازلوا على طلب اللجوء باش تسترجعوا جواز السفر من الكويستوره. اش كيقول؟ يعني نكمل لكم يعني الجواب. Il passaporto non è infatti necessario per poter accedere alla procedura. L'istanza è presentata online dal datore di lavoro. يعني الباسبور ماشي شرط ضروري باش تقدم طلب تسوية الأوضاع. طلب ممكن تقدم عن طريق رب العمل. L'istanza è presentata online dal datore di lavoro, il quale ai sensi dell'articolo 5,1 lettera B del decreto interministeriale del 27 maggio. الديكريتو انترمينيستيريالي ديال 27 ماجو هو اللي تنشر في الجريدة الرسمية نهار 29 شهر 5 يعني ماي 2020 في الليل. deve inserire i dati identificativi del lavoratore straniero con estremi del documento di riconoscimento. لأن اسمحوا لي دقيقة ناخذ لف 24 باش نشرح لكم هذه النقطة. انا رجعت معكم، انا خديت لف 24. اذا خليناها في الاليمنتي identificativi del lavoratore straniero con gli estremi del documento di riconoscimento. هذه نقطة مهمة. علاش مهمة؟ لأن في الاف 24 كما شرحت لكم البارح في الفيديو الأخير، هو هنا كاينة واحد يعني هذا اف 24 محطوط خصيصا لهذا الساناتوريا. هنا كاينة في الخانة الأولى تيبو كدار لا ليتر ار، وكاينة اليمنت ايدنتيفيكاتيفي هنا باش كيتحط المعلومات ديال كل مستخدم، كل واحد باغي يصيب الوراق، يعني الاجير الشغيل. وكما شرحت لكم بان الفوق كيكونوا معلومات رب العمل. اذا مسألة رقم جواز السفر فكما شرحت لكم من قبل كيتحط في هاد اليمنت ايدنتيفيكاتيفي. اذا هنا في هاد العبارة قال لك هنا اذا ماشي ضروري ان يكون باسبور باش تحطوا الرقم ديالو في هاد لف 24. اذا شنو معنى ديالو؟ معنى ديال من بعد اش كيقولوا؟ il permesso di soggiorno per richiedenti asilo ai sensi dell'articolo 4,1 decreto di legge 142/2015 è un documento di riconoscimento. هما جاوبوا لكم على الاسئله كاملين، هما فتحوها في وجهكم. هما قالوا لكم بهذاك البيرميسو ديال 6 شهور راه كيتعتبر حتى هو دوكومينتو دي ريكونوشيمنتو، هو وثيقه معترف بها من طرف السلطات الايطاليه. لا علاش؟ لان البيرميسو سوجورنو العادي بصفه عامه ملي كتمشي للادارات الايطاليه كيقول لك اون دوكومينتو، ما كيقبلوش بيرميسو. الدوكومينتو بالنسبه للادارات الايطاليه اللي متعارف عليه في ايطاليا فهو بطاقه التعريف الايطاليه او رخصه السياقه الايطاليه لا باتنتي كارتا دينتيتا ايطاليا لا باتنتي ايطاليانا او جواز سفر. ومن كتعطيهم هذا البيرميسو كيقول لك هذا نون ام دوكومينتو، هذا ليست بوثيقه رسميه. ولكن هنا تيقول لك حنا كنقبلوا هذا البيرميسو كوثيقه رسميه. علاش؟ لانهم فاهمين بان الناس غيلقاو صعوبات باش ياخذوا جوازات السفر من الدول ديالهم، من سفارات الدول ديالهم. اذا هنا قال لك من بعد نكمل القراءه. لا نون نيسيسيتا del passaporto è confermata dalla circolare del 30 maggio 2020 del Dipartimento per le Libertà Civili e l'Immigrazione, pagina 10, che ammette che l'indicazione del permesso di soggiorno scaduto. قال لك سيدي هنا بناء نرجع على واحد لا تشيركولار خرجات نهار 30 شهر 5 2020 من عند نفس الكويستورة ديال جينوفا
سمحوا لي ديال فاريزي في الصفحة رقم 10 كتقول بأن il permesso di la richiesta di asilo il permesso di 6 mesi per richiesta asilo ولو أنه هاد permesso طلب اللجوء ولو أنه يكون سكادي فهما كيقبلوه كدوكومنتو كوثيقة رسمية معترف بها. نكمل لكم القراءة. Il passaporto è necessario soltanto quando, dopo la stipula del contratto di soggiorno, lo straniero deve presentare istanza di permesso di soggiorno tramite le poste. Per ottenere la restituzione del passaporto ritirato ai sensi dell'articolo 11 decreto di legge 25/2008 è necessario ritirare la domanda di protezione internazionale o rinunciare ai ricorsi giurisdizionali pendenti. إذا هنا حيدنا الشك وظهر عندنا اليقين. الحمد لله وضحوا كل شيء. الباسبور أو جواز سفر فهو ضروري فقط منين كتوافق عليه كتوافق لا بريفيتورا سبورتيلو اونيكو سون ليميغراسيوني كيوافق على طلب تسوية الأوضاع كيوافق لك على أنك تاخذ الوراق ديالك. ففي هذاك اللحظة كيعطيوك واحد الوراق اللي خاصك تدفعهم في البريد مكاتب البريد وباش تقدم الطلب في مكتب البريد في هذيك اللحظة كيخصك جواز سفر يكون صالح مدة ديالو غير منتهي الصلاحية. في هذيك اللحظة فأنت إذا كان عندك الباسبور في الكويستورة كيقولوا لك هاد الكويستورة كيقول لك مادام خليك تضمن البيرميسو الجديد خليك تضمن الموافقة من عند البريفيتورة عاد تسمح في طلب اللجوء باش تاخد باسبور ديالك وعاد تسمح في حالة إذا كان عندك مثلا ماشي طلب اللجوء ترفض من طرف كويستورة من طرف لجنة اللجوء ومشيتي للمحكمة عاد ديك الساعة كترفض هذيك الدعوة القضائية كتوقفها اللي درتيها في المحكمة اللي كتستأنف ضد قرار عدم منح صفة اللاجئ أو كتسمح في هذاك الطلب اللي قدمتي للجنة أو الكويستورة كتنازل على صفة اللاجئ. إخواني طالبي اللجوء أنا بهاد لا تشيركولاري الحمد لله وضحت لنا أمور كثيرة. هذا ما كيعنيش بأنها هذا الرد اللي جا من عند الكويستورا دي فاريزي ما كيعنيش بأنه غادي نتاخذوه كقانون من الدرجة الأولى. ممكن أن كويستورا أخرى لأن احنا عندنا طلبات توضيحية يعني قدمنا طلبات في مدن مختلفة. أنا بعدا شخصيا قدمت في جنوبا كاين بعض المحامين قدموا في مدن أخرى وكنتسناو الردود من عند يعني كويستورات في مدن إيطالية مختلفة. فهذا الرد ملزم للجهات فاريزي يعني بروفينشا دي فاريزي. فمادام ما صدرش رد تشيركولاري من وزارة الداخلية قانون تكميلي من وزارة الداخلية أنا شخصيا كنتبع هذا ديال فاريزي. حاليا ما عندنا حتى شي توضيح مادام عندنا فراغ في النص القانوني. فأحسن حاجة كنقدروا نتمسكوا بها هي رد من كويستورة ديال ولو ديال مدينة وحدة. إذا جا رد من عند كويستورة أخرى كيناقض هذا الرد ديال كويستورة دي فاريزي فكل واحد يمشي على الرد ديال كويستورة ديال المنطقة ديالو. إلا إذا جا رد من عند وزارة الداخلية يخرج واحد الديكريتو ولا واحد لا تشيركولاري ديال وزارة الداخلية كاملة فالكويستورات في هذيك الحالة ملزمين أنهم كلهم يتبعوها. مادام ما تخرجش من وزارة الداخلية فأنا كنصحكم تتبعوا هاد لا تشيركولاري اللي خرجت. فبهذا أنا كنكون جاوبت على بعض الأسئلة ديالكم أو معظم الأسئلة ديالكم وجاوبت عليها بطريقة قانونية جاوبت عليها بأدلة. ما يجيش شي واحد يقول لي راه المحامي قال لي لا عندك الحق ما عندكش الحق. انا كنطلب منكم وكنعاود نطلب منكم سيروا بالمنهجيه ديال
استقبال المعلومة، طلب المعلومة، يعني الوثوق في المعلومة من عندي ولا من غيري خاصها تكون مطابقة لنصوص قانونية. انا ما يجيش غدا شي واحد يقول لي المحامي قال لي لا راه عندك الحق تدفع بيرميسو ديال 6 شهور. هذاك المحامي اللي غيقول لك خاصو يعطيك اثبات بالقانون. انا ملي كنتحدى كنقول لكم كنتحدى جميع المحامين ديال الطاليان وجميع رجال القانون ان في هذا القانون ما كاين، في هذا الديكريتو هذا انترمينيستيريال فين هو هذاك اللي صدر في الجريده الرسميه نهار 29/5/2020 بانه يجيب لي كلمه ديال ازيلو، كلمه ديال اللجوء او عباره كتدل على اللجوء، كتدل على لازيلو. انا عارف اش كنقول، انا ملي كنقول مختص راني مختص. اذا انا تنقول لكم اخواني اخواتي المنهجيه ديال تلقي المعلومات ولا طلب المعلومات، فالله يخليكم يكون محامي. محامي راه ماشي اله، محامي راه ماشي شي واحد ما كيخطاش، حتى هو كيخطا. المحامي ماشي المحامين ماشي كلهم نزهاء، كاينين الناس عندهم كفاءه والنزاهه. انا كنعرف ناس ما كيقدروش يعطيو معلومات الا لا تيقنوا بنصوص قانونيه، وكاين اللي باغي يدخل الفلوس يعني باش نتفاهموا. فانا حسمت في هذه المساله هذه، وكنجاوب على واحد ما يسمى ب واحد السؤال، واحد يعني واحد التساؤل كان عندنا، واحد التعريف ديال dal 31 ottobre 2019 اللي كيعرف الفئه الثانيه اللي هي الكوما دوي من الارتيكول 103. فكما سبق في الفيديوهات اللي فاتوا انا قلت لكم ما عرفتش شنو التعريف ديالها، راه ما واضحش واش قبل ولا من بعد. فهاد لا تشيركولاري كتقول بان دال 31 اوكتوبر يعني من بعد، يعني وكاتبينها بصريح العباره، كاتبين هنا per i richiedenti asilo con permesso di soggiorno non rinnovato dopo il 31، يعني راه من بعد. اذا كنعتقد بان هذا الشرح اللي عطيت راه كافي وشافي ومختصر وفيه الكثير من الافادات. كنشكركم بزاف صراحه على التفاعل ديالكم مع في القناه، كنشكركم بزاف على التعليقات الجميله وعلى الدعوات وعلى الشكر وعلى كنشكركم بزاف. كنعتذر دائما الناس اللي ما قدرتش نجاوبهم، راني كندير المجهود اللي قدرت عليه. وكان يعني كما قلت في الفيديو الاخر، الاخ اللي كان كيتمنى ان القناه يخرجوا منها، شفت انا الاخ الامنيه ديالو ما تحققاتش، زادوا اشتركوا ناس اخرين كنشكرهم اللي وضعوا فيا الثقه. فكنقول لكم ان شاء الله غادي نحاولوا نجيبوا بعض الاضافات على هذا القانون، وغادي نحاولوا نجاوبوا على اسئله دائما وفق المنهجيه اللي غادي بها اللي كنمشيو بها وفقا مواد القانون. يعني لا عندي من القانون ما نجاوبكم، ما عنديش ما نكذبش عليكم. كنشكركم بزاف وتنقول لكم شكرا على المتابعه، وفي امان الله. موعدنا ان شاء الله في فيديو القادم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.